يا أخي عن جد فنان وبيستاهل إننا نكتب أو نحكي عنه، فتابعوا هذا المقطع. السلام عليكم، معكم الآغا ورجعنا من جديد بمقطع جديد. ولكن قبل ما نبدأ بهذا المقطع لا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. مقطعنا اليوم رح نحكي فيه عن ال rappers السعودي المشهور كثير وسنة كبير ولكن لحد الآن شغال ما شاء الله عليه، هو ال rappers السعودي قصي خضر. رح نحكي فيه عن قصة حياته باختصار كثير علشان ما يكون الفيديو كثير طويل. فلو بهمكن انكم تعرفوا قصة حياة الفنان ال rappers قصي خضر تابعوا هذا الفيديو للأخير. ولكن قبل هذا كله لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ولايكات للفيديو وكومنتاتكم تحت إذا بتعرفوا شيء عن قصي أنا ما بعرفه. ولو بيهمكم أكثر شاركوا هذا المقطع مع أصدقائكم، ويلا نتابع. أنت أميرتي وفرحتي، أنت تاج النساء، بحبك أنت مثل ما أنت، أنت الداء والداء. ولد الفنان قصي فؤاد يوسف خضر في مايو عام 1978، ونحن حاليا بال 2020، يعني عمره ال rappers 42 سنة. وبنقول لك يا rappers قصي إن شاء الله العمر كله على قبيل ال 100 سنة يا رب. okay، ولد الفنان ال rappers خضر في جدة المملكة العربية السعودية، وظهرت موهبة خضر في المرحلة المتوسطة من العمر. عمل خضر في التنسيق الموسيقي وبما يعرف الدي جي، يعني كان يعمل قصي خضر في التنسيق الموسيقي يلي هو الدي جي في الحفلات الساهرة وما شابه ذلك. أنت أميرتي وفرحتي، أنت تاج النساء، بحبك أنت مثل ما أنت، أنت الداء والداء. وفي عام 1996 انتقل خضر إلى أمريكا ليلتحق في الجامعة الأمريكية بفلوريدا المتوسطة، وحصل خضر على شهادة البكالوريوس في إدارة نظم المعلومات، وحصل خضر على شهادة الماجستير في الموارد البشرية. ما شاء الله عليك يا خضر، من كل النواحي فنان. وعاد الفنان خضر إلى المملكة العربية السعودية لاستكمال مشواره الفني يلي استطع في كل العرب وبجميع بلدان العرب، مو شرط السعودية، لا ما شاء الله انشهر بجميع الدول العربية، اسم لامع واسم كبير كمان كثير. وتابعوا للأخير حيكون في أحداث كثير حلوة عن قصة حياة ال rappers قصي خضر، فيلا نتابع. وفي عام 2011 شارك خضر في برنامج Arab Got Talent، شارك فيه لأربع مواسم متتالية هن 2011، 2012، 2013 و2014 مع مقدمة البرامج ريا ابن راشد. أنت أميرتي وفرحتي، أنت تاج النساء، بحبك أنت مثل ما أنت، أنت الداء والداء. حبايا، في عام 2016 شارك خضر بفيلم بعنوان ثلاثي الأبعاد مع الممثل السوري جمال سليمان. هذا الفيلم مستوحى من قصة سيدنا بلال بن رباح أحد أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيلم حلو كتير في عام 2016 وحاز على كثير من الجوائز العالمية. لو بتحبوا هذا الفيلم تتابعوه، اسمه ثلاثي الأبعاد، بس اعملوا عنه search وراح يطلع الفيلم مباشرة وشوفوه. فيلم حلو كتير، فيلم ثلاثي الأبعاد. نحن إخوة. نقاتل إخوة. ضع حدا لهذا. حبايب، من احد اعمال ال rappers قصي خضر يلي انا حبيتهم كتير، عمل track بعنوان معلم، رح احط لكم عنه هلا مقطع صغير، بتمنى ينال اعجابكم. فيلا نتابع ونرجع نحكي عن قصي خضر. بدأت بسم الله ثم رفعت قلمي، كتبت حرفي كلمات في علمي، رأيت جيلا كان سببا في ألمي، تائها لكن أرى فيهم أملي، فعملي إنارة مجتمعي، رسالة مهمة تحت مسؤوليتي، أجيال تنمو في زمني. حبايب، ومن أحد أعمال الفنان النجم الكبير قصي خضر، عمل track بعنوان سعودي، غنى فيه عن وطنه السعودية، اللهم أعم الأمن والأمان على الشعب السعودي الشقيق. فيلا مع بعضنا نتابع هذا الفيديو الصغير بعنوان أغنية سعودي، ويلا رح نكمل مع بعضنا قصة الفنان قصي خضر. فيلا نتابع. سعودي واقف قدامكم برسالة وسلاح الميكروفون بكلمات فعالة. سعودي أرض الإسلام والمسلمين أهل الخير والكرم، أسأل عنا الملايين. سعودي شعب واحد في حب وسلام. ديني أنت أميرتي وفرحتي، أنت تاج النساء، بحبك أنت مثل ما أنت، أنت داء والداء. أكيد الفنان السعودي قصي خضر ما نسي أهم شغلة، هو يحكي عن الوظيفة، عن مستقبل الشباب السعودي اللي هو عم كافح وعم بدرس وعم ناضل لحتى يحصل على وظيفة ما، ولكن جميع محاولاتهم باءت بالفشل. وعمل track بعنوان وظيفة، track حلو كتير، أنا لحد الآن كمان عم بسمعه، راح أحط لكم منه مقطع صغير، روحوا شوفوه، وراح نرجع مرة تانية ونتابع قصة ال rappers السعودي قصي. فيلا نتابع. طيب رح لكم سر أنا ليش بحب أسمع ال rappers قصي خضر. طبعا بدون طول سيرة، أنا بحبه لأنه بيعمل راب عربي وراب بال English، يعني بيدمجهم مع بعضهم، بيطلع منهم خلطة كتير حلوة أو بيطلع منهم mood حلو كتير. طبعا الفنان لأني كان عايش في أمريكا بولاية فلوريدا، فعشان هيك اتعلم اللغة الإنجليزية وصار يعمل راب English وراب عربي، وأنا هذا الشيء بحبه كتير لأني هذا ال look أو هذا ال mood لابق عليه كتير وبيطلع معه شيء حلو. فحبايب رح أحط لكم هلا مقطع صغير، روحوا شوفوه، ولهون نكون انتهينا من هذا المقطع. بتمنى يكون نال اعجابكم، ولو عجبكم هذا المقطع اكيد كالعادة لا تنسوا في الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ولايكات لهذا الفيديو وكومنتاتكم تحت اذا بتعرفوا شيء اكثر عن ال rappers قصي خضر. كل الحب لكم، كان معكم اخوكم الاغا، انتبهوا على حالكم وانتظرونا بفيديوهات جديدة ان شاء الله. كل الحب لكم وانتبهوا على حالكم، والسلام عليكم. 2 0 1 1 what a start. The year has begun by tearing us apart. يا عرب the Middle East caught in the middle. فتنة the devil.